فما عمي، السلام عليكم، حبيت نسقسيك برك، وين جاية دار العجازه؟ حبيت نديما ما عرفتش كاع وين جاية. تحت. وين؟ tout droit، يماك تبع الجزء. نعم. يماك هذه. ما على بالكش واش كاين عمي، انا حاب نستبيت، عمرت لي الدار، حاب نفرغ الدار باش نستبيت، راني صغير حبيت نبني حياتي. هبلتني الحاج. نعم. عندي دعوة الخير، واش؟ مشاكل. يا ريت كبيرة ومريضة، شحال تعيا دير تموت، وما دي دعوة الخير، هذا اللي يدبر عليك، هذا اللي يحبك يربح. حاج، لا لا، انا صغير حبيت نتزوج، حبيت نفرغ الدار نتهنى، والمراة قالت لي ما تخرجش يماك وما تزوج. انا ولا تسمع لي، انا في عود باباك. آه نعم. هذه المراة اللي قالت لك هكذا حاوزها وخلي يماك. انت لو كان انت راك صغير، انا لو كان تصرى لي اليمن ما نديرهاش انا. حاجه، انا هذه لك تشوفها هي اللي حرشت بابا باش دا يما لدار العجازه. حرشت باباك، وبصح انت يماك هذه يا اخي. على بالي، وهذاك جدي اللي داتو لدار العجازه. هذوك ولا دارتو لازم تديك تديها. ثاني خايف لو كان نديها يزيد يديني وليدي انا ثاني. هذه حاجة القطع. ما ان شاء الله، بصح واش فيها يا خو؟ هبلتني في الدار، ندير نتهنى يا خو، نريح راسي، بزاف يا خو بزاف. يا اخي ربي يهديك، وش بيك؟ ربي قال على الوالدين. على بالي، استغفر زوج الله. انت؟ انا كي نتهنى منها باش نتزوج، كي نتهنى كي اللي كيديها نتزوج. لا لا شريك، يا ربي يهديك، وش بيك؟ ربي يهديك. معليش، وري لي وين دار العجازه. ما نتمناها لك يا خويا ماك تديها لدار العجازه يا اخي، مالك راك ربي يقول لك لا تاكل. اوف اوف، انا مش راح ندير لها اوف، انا نحطها في دار العجازه كيما دارها كيما دار العجازه. حساب هذا صاحبي، ما نديرش. يا اخي خمم ربي بالبعيد يا خونا، حاب تدي دعاوي خير ولا تدي دعاوي الشر؟ دعاوي الخير يا خو، بصح انا الخير ديالي كي نتزوج نعيش حياتي، نريح انا معاها ونقعد. انت واش راك تحكي؟ الخير ديالك كي نتزوج وكذا. ما ترضاش عليك هذا، malgré tout تزوج ولا ما تزوج c'est وين كيف كيف. عندك؟ لا، شحال تهضري تهبلي، هبلتيني يا ربي، هبلتيني هبلتيني. يما معليش نسقسيك الله يسترك، ويبك وين جاية دار العجازه؟ ندي هاد الهميه هادية، ندي يما لدار العجازه، ما عرفتش وين جاية. ويبك وين جاية دار العجازه؟ ندي نتهنى منها، هبلتني في الدار. مش همك تتهنى منها. علاش ما نديهاش؟ على بالك، اسمح لي خويا، والله اسمح لي، انا ما نقدرش نساعدك في هذه، امك تديها بيدك ترميها دار العجازه، وانت واش راك دير؟ هبلتني انت، ما نبغيكش. تهبل يماك، يماك تلفلك، يا حول ولا قوة الا بالله. يا خو هي راهي بنات حياتها وراهي كبيرة، ولا بالي بلي تما كاين، وانا ما نبنيش حياتي يا خو، وانا ما بنيش حياتي، عندي زوج FD في الدار، ما كاش وين نديرها يا خو، ما عنديش وين نديرها، ما عنديش وين نديرها. انت ما ديش يماك دار العجازه، على ما ديرها. بات معها برا ما نديرهاش. بيديك واش راك لا، لا، تهضر؟ اسمع، 9 شهور بداتك في كرشك، واش راك تهضر انت يا محمد؟ اسمع خونا، اذا راك نديك نرقي لك يا ودي، عباك بلي ما يتصورهاش العقل، يما اكثر من ربي يهديك. يماك هذه ماشي قالت. او الى البليس خو، استغفر مولاك. ما عنديش اختي يا خو، انا وحدي في الدار والدار على اسم ما نتهناش منها. ما تقولش هذه تاع نتهنى. ما تزيدش تتهنى، ربي يهديك انت محمد، يما اكثر مية تخرج لهم رحمة ربي. لا غير تصبري يما، لا غير تصبري دقيقة. شوف، ما تهبلكش، ما ترفد عليك كتافك وما نعرف الا تقدر ترجع لها. علاش؟ بصح ما دار العجازه عندهم كلش. انا ما نشاركش معاك. علاش؟ ولا غير تصبري دقيقة باك يما. هذا هو شي يدير. غير المريض يدي ما بصح واش فيها؟ ما فيها والو ما واش خصك؟ الله يبارك كبراتك باش ترميها بتاع العجازه. هبلتني في الدار المشاكل، انا دوك انا نحب نستبيت، انا نحب نستبيت، هي اللي نجيني. على الكلبة ترمي يماك. ماشي كلبه، كش ما فيها يما، كش ما فيها يما، حبيت ندير لدار العجازه ما يعيطوا علي. بصح واش فيها؟ واش على بالي بلي جابتني الدنيا، بصح واش دوك نفهمك، انا حبيت نستبيت، حبيت نستبيت يا اخو، حبيت نستبيت من حقي. لا لا ماشي من حقي يا اخو. يماك هذه. يما. وتزيد من حقك. تما على جال المراة باش تتزوج ترمي يماك. هذا ما تما هنا ما عندكش شخصية، انا نوري لك ما عندكش شخصية. كيفاش ما عنديش؟ و n'importe واحد، n'importe واحد اللي تقولوا يقول لك انت ما راكش تما انا ماشي راجل. ما عندكش شخصية، ترمي يماك ما راكش راجل. نقولها لك دوك انت ماكش راجل، والله ما عندك غرام تاع راجل، والله ما عندك غرام. هنا عرفتك باللي انت ما عندكش غرام، ترمي يماك دار العجازه تقول لي انا راجل، انت ماكش راجل. نقولها لك دوك قبل ما يقولوا لك الناس واحد اخرين. عيب ربي يهديك خو، على جال المراة ترمي يماك عيب، ترفدها خو. كنعطيك قصة تاع النبي على الوالدين دوك تبكي الدم، ما تبكيش الدموع. عاود رجع استغفر مولاك، عاود رجعها للدار. الله يقول اسمح لي اسمح لي، وجا راجل الله يبارك خو، راك سبع سبع ترمي يماك. والله غير هنا دوكا بنت باللي انت ما راكش راجل، ونقولها لك و n'importe واحد يقول لك انت ماكش راجل. استغفر مولاك، نقول لك حاجة ما راكش مليح، والله ما راك مليح خو. هذيك كاش وحدك ما وكلت لك. المراة يا خو قالت لي ما تخرجهاش من الدار ما نجيش. تما ترضي المراة على جال ترمي يماك دار العجازه باش ترمي مرة. عبالك انت مريض، انت نطلق مرتي وما نرميش يما. انا ماشي normal. علاش؟ علاش؟ ما فهمتش والله، غير كاع عندكم عقده هذه دار العجازه ما فيها والو. normal دار هي يسمى دار العجازه تاع المسنين. انت انسان مؤمن ولا انسان؟ الحمد لله مؤمن. مؤمن؟ انت مؤمن؟ انسان مؤمن. ما ديش يماك تاع دار العجازه. ما دير دار العجازه، بعد ما علاش ما فيها والو؟ يما ندير دار العجازه، قول بك وين جاية الله يسترك. هبلتني في الدار، هبلتني. par exemple فاش زعما واش نقولها؟ واش تقول لها؟ كنقول لك قول لها عفسه، واش تقول لها ليماك؟ واش تقول لها؟ نموت عليك وحاجه ما يخصك معايا. وانت واش تقول لها؟ معليش انت قول نطلق نرمي مرتي وما نرميش مريض. معليش معليش خليني نقول لكم عفسه، معليش ضروري تشوفوا معايا هيك، شوف كاين كاميرا هيك، معليش والله معايا الله يعرف. والله ضحكوا بالهي. انا نديرو une expérience sociale، نشوفوا كيما نقولوا واحد كيقول سما للناس شريكي اباك اباك باش ترمي يماك على جال. دوك نفهمك، حنا رانا نديرو في une expérience sociale، تجربه اجتماعية، شوفوا الناس كي نقولوا لهم احنا ندي يما لدار العجازه كيفاش يرياجيو. ربي يخليهم لنا ان شاء الله لينا كاع. ما تمسخرش خو، مرا تروح وتعاود تولي، بصح الام ربي يهديك. ربي يحفظكم.